بعد اذنكم اشكروني ورحبوا بيا وقولوا لي يا علا انت بني ادمه كرييتيف جدا، وكل مره بتصوري يا علا من مكان جديد ما حد صور منه قبل كده. اوكي شكرتوني، اوكي العفو. المهم يا جدعان بقى، ما نمتش من امبارح، باين عليا صح؟ احنا الساعه 8 الصبح دلوقتي او 7، ما ادري بصراحه احنا امتى. بس حقيقه انا عارفين لما تكون مخكم صاحي بس عينيكم اللي نايمه، انا مش عارفه انام. هحكي لكم اللي حصل. انا باجي بعد المغرب بقى بقول ايه بقى، دبانه. باجي بعد المغرب بقى بقول خلاص بقى انا هبقى ست بيت شطوره جدا، ومش هكرر اخطاء الامس وهعمل اخطاء جديده بقى وهكذا بقى وكده. آه يا جدعان يا ستات البيوت الشاطره، ازاي بقيتوا ستات بيوت شاطرين؟ قولوا لي ازاي مثلا بيتكم على طول نضيف؟ ازاي مثلا بتطبخوا وتطلعوا بره المطبخ وانتم مخلصين المطبخ قليه بقى كل حاجه نظيفه بقى؟ بتعملوها ازاي يا جماعه؟ انا بطبخ وبقى عايزه ارمي كل حاجه، لو انا طبخت عايزه اجري جوه، خلاص انا تعبت زهقت من المطبخ. نرجع للموضوع ده. المهم بقى بعد الفطار بقى انا بصراحه فضلت قاعده اتفرج على مسلسلات، واللي هو يلا بسرعه بقى نلحق المغرب، يلا بسرعه مش نعمل ايه وهكذا. بالليل يلا بسرعه نلحق نعمل السحور. هاتك يا جري كده في اليوم. بعد كده بقى بعد الفجر انا هنام، انام ساعه اصحى بقيه اليوم بقى. انا ليه بنام معرفش. رغايه اوفر. اوكي المهم ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخيرات كده يا رب، والصحه كويسه وانتوا زي القمر. العيد قرب، يا رب يا رب بنخلص يعني، يا رب ويا رب كل واحده فيكم يا رب قاعده كده ما تعملش اي حاجه في حياتها تقوم تخلص او تقوم تساعد مامتها. على فكره يا جدعان انا والله بجد ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله، يعني انا اللي كنت بعمل مع ماما الشقه كلها. انا اصلا ماما تشهد لكم يعني، فاصل ماما اصلا المفروض تكتب لكم كومنت كده تقول لكم علا هي اللي كانت بتنظف الشقه. فيلي مش متجوزين مش مبرر مثلا الفيديوهات دي للمتجوزين بس، لا ابدا مش من اللي متجوزين بس ولا حاجه، للبنات برضو اعملوها وساعدوا مامتكم، اولا هتاخدوا حسنات فعلا كبيره جدا، وكمان اعملوها بنيه مثلا الذكر عن صحتكم، فربنا هيبارك في صحتكم وهيبقى فيه بركه في عمركم وصحتكم. المهم انا والله مش قادره اتكلم معاكم، انا رغيت بس انا مش قادره اتكلم عارفين. بس قبل ما نبتدي الفيديو، دبانه مستفزه. المهم بقى ان انا اذا انت لسه ما اشتركتيش في القناه يا ريت تشتركي في القناه وتحسي بالذنب يا رب يعني، تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس ولايك للفيديو اذا عجبكم، ويلا بينا. طب والله وحشتوني من هنا لبكره بقى، وحشتوني جدا، يا رب كلكم تكونوا الف خيرات. يا جدعان رحبوا بيا عشان انا ما شاء الله بقى طبيخي حلو يا جدعان، انا بجد يعني اتحقد كده ما شاء الله، الله اكبر طبيخي. هعلمكم الطبخ اوكي. يلا يا سنه اولى جواز كلكم كده اجمعوا صف واحد عشان نطبخ مع بعضينا. هنا عملت ايه؟ اولا بصوا، برضو لسنه اولى جواز، ثانيه واحده، احنا ما بنتكلمش ستات البيوت الشاطرين. ستات البيوت الشاطرين دول بعد اذنكم اركنوا كده على جنب، ما تتكلموش معانا، سيبونا احنا في حالنا بعد اذنكم. بصي يا ست الكل، موضوع بقى الرز وكده ايا كان نوعه ايه، لازم تعيري الكوبايه ايا يكن الكوبايه بجد، عشان ما تحاوليش تجازفي ايه ده الرز يطلع مظبوط، اصل انا بعايره بالنظر ميمي، ما اعرفش ازاي بعايروه بالنظر دولت يعني. المهم نخش احنا في موضوعنا. انا بعايرت هنا كوبايتين رز بسمتي، والرز ده كان هو نوع هندي وكده، بس لازم يتغسل كويس قوي ولازم يتنقع ساعه لنص ساعه، فانت لازم تعرفي الرز بتاعك محتاج يتنقع قد ايه. اوكي ثم بعد بقى طبعا سبت الرز يتنقع وكده. وانا بصراحه يا جدعان بقرف جدا ان انا اطبخ والبوتاجاز مش نضيف، بحس اللي هو يا الاكل يطلع طعمه وحش بجد، مش عارفه ليه بيحصل لي كده، اللي هو طب ما نخلص طبيخ ونغسله، لا انا بغسله قبل وبعد. او بصراحه يا جدعان انا ما شاء الله الله اكبر يعني، بوتاجازي ازاز، في الموضوع سهل قوي وبسيط، فبصراحه بحس ان انا بتلكك برضه يعني الله مسحه سهل. هنا بقى بصوا الاكله اللي هنعملها دي هي اكله هنديه اسمها دجاج بالكاري، نتكلم هندي بقى وكده. بصوا هي سهله جدا وحلوه قوي، تجيبي نص كيلو مثلا فراخ مكعبات زي دي كده، وتحطي عليها ملح وفلفل وتقلبيهم اوكي. ثم بعد ست الكل هننزل بقى بالطاسه كده على زيت، على مكعب زبده. عايزه اقول لكم انا بحب الزبده قوي يا جدعان عن السمنه بجد، بلاش تستخدموا السمنه ريحتها وحشه قوي، انا بحب الزبده اكتر. دي زبده بلدي، حطيت كده مكعب. بصوا الزبده وهي بتسيح جدعان شكلها حلو قوي، انا بحب الزبده جدا وهي بتسيح. المهم نرجع لموضوعنا، هننزل بقى بالفراخ. بصوا الفراخ هنا مش محتاجه تتقلب، انت بس اهم حاجه تفرطيها كده، يعني تبعديهم كده جنب بعض، يعني ما تخليش واحده فوق التانية، خليهم كده جنب بعض عشان كلهم يستووا من الوش ده، بعد كده نقلبهم الوش التاني، فاهمين؟ ياخدوا اللي هو تبقى لونها ابيض كده من الناحيه دي، ثم بعد الناحيه التانية. قشطه. عايزه اقول لكم الاكله دي لازم تعملوها وتجربوها وتقولوا لي طعمها عامل ايه معاكم، حقيقه جامده جدا، محدش اكلها مني الا قال لي ان انا جامده جدا وحلوه قوي، واكله سهله يا جدعان بجد والله العظيم اكله سهله جدا.
واذا انتوا بتروحوا المطعم الهندي اللي هو في سيتي ستار ده، روحوا كلوا الاكله دي من عنده ودوقوا الاكله دي من عندي انا وشوفوا انهي احلى، هتلاقوها نفس الطعم بالظبط حقيقه يعني. هنا كده خلاص بقى، بصوا الفراخ كده بقت زي الفل. هشيلها بقى احطها في طبق في نفس الطاسه بقى. انا بحب يا جدعان الاكل جدا اللي في طاسه واحده او في حله واحده، بحس الله مش هخسر مواعين. وبصراحه انتوا عقدتوني من بعد موضوع فيديو غساله الاطباق وكده، لما قلتوا لي بلاش تحطي تيفال والحاجات دي في الغساله وكده، وانا قرات وكده، بس الراجل قال لي حطيها، بس بصراحه انا خفت فبقيتش احطها، فبقيت بغسل انا الحله والطاسات وكده، حاسه يا الله هغسل انا كل ده. المهم يعني هنا هنعمل ايه بقى. انا هنا كنت ده بصل مفروم، انا بحب البصل، فهو ده بيهيأ لكم ان هو بصل كتير، بس هو في الاكل ما حسيتوش كتير يعني. المهم يعني انت ممكن تفرمي بصلتين كبار فرمه ناعمه يعني وتحطيهم كده. بصي كنت ايه بقى، حاسه ان انا هكسر الطاسه والله العظيم. هنا دي معلقه توم مفروم صغيره، وهنقلب بقى. اه لا ثانيه واحده، الجنزبيل، بصوا ده جنزبيل فريش، انا بجيب قطعه جنزبيل كده بحطها في علبه في الفريزر، ولما بحتاجه كده اطلع ابشرها بس كده، بيكون حلو جدا وبيعمل معاكم يعني كانه متفرزن يعني، زي اي حاجه كده في الفريزر، حلو وحلاوه السنين. بس احنا كده حطينا توم وجنزبيل وقشطه على كده. بصوا بقى الاكله دي بس محتاجه ان انتوا تركزوا في التقليب، محتاجين تقلبوا كتير. اوكي يعني بصوا هنا قلبوا عشان كل حاجه تاخد طعم كده. بحاول اعمل فيها ان انا بفهم كده يا جماعه في الطبيخ، بس اسمعوا مني بس. هنا بقى الكاري بقى، هنحط تقريبا 3 معالق كاري صغيرين، او 4 معالق قشطه. الفكره بقى هنا بقى ما نحط، احنا مش هنحط اي توابل تاني غير الكاري بس. هنعمل ايه بقى، افضلي قلبي الكاري كويس قوي يعني عشان لحد ما التوابل تستوي، ما يكونش طعم التوابل نيه كده كانكم بتاكلوا حاجه نيه يعني. حتى بصوا فضلت هنا قعدت اقلب كتير، والكاري بقى هيدوب، بقى هيدوب ايه، هيتقلب يعني كده مع البصل لحد ما يوصل كده للون ده. ثم بعد بقى يا ست الكل هننزل بمعلقتين صلصه. عارفين حاسه انا بصحح امتحان وبختبر اللي انا هقوله مطابق للي انا بشوفه ولا لا. بس انا هنا بقى كده مثلا هتقلب، حط معلقتين صلصه ولبن. ممكن تحطوا كريمه لباني او لبن، بس انا بصراحه بحبها باللبن، بحسها خفيفه يعني مش محتاجه ان انا احط كريمه لباني. بس هي الوصفه الاصليه بيستخدموا لها كريمه لباني او لبن جوز الهند. انا بستخدم لبن عادي. بصوا ما تحطوش اللبن مره واحده، حبه حبه كده. ثم بعد بقى هنحط كوبايه زبادي اللي هي الصغيره دي. دي بقى اصلا هتديكم بقى القوام كده اللي هو الناعم كده، اللزوجه كده اللي هو بتاع الصوص. بصوا بقى حلوه ازاي. متعرفوش ليه يا جدعان، انا يعني انا بقلب بعنف بجد، بقلب بعنف وحته حواليها بتتبهدل، استغفر الله عليا. المهم بقى بصوا اهي، تنزلوا على كده شويه باللبن بقى لحد ما توصلوا للقوام اللي انتوا عايزينه يعني. انا ما بحبهاش تقيله ولا خفيفه، بحبها شوربه عدس في نفسها قوي كده. هنحط بقى بعد كده معلقه سكر صغيره. انا هنا كانتش تطلع معايا معلقه، كانت تطلع معايا ربع، فكنت زودت يعني. فبس معلقه سكر بس صغيره، وايه بقى معلقه خل سيكه كده يعني. السيكه دي انا ما ادري هي قد ايه. شطه بقى، كتروا شطه على قد ما تقدروا، او طبعا لو حد بيحب الشطه يعني هو بصوا الاكل اصلا حلاوتها في الشطه، فانتوا هي لازم بالشطه وكده، فحطوا شطه على قد ما تقدروا يعني، او ما تحبوش قللوا بقى وكده. ونزلوا بقى كده بالفراخ، وتقلب تقليبه حلوه حلاوه السنين. ونوطي بقى النار كده عليها السيكه بقى، وسيبوها بقى سيبوها. دي بقى بتتاكل طبعا مع رز بسمتي ابيض. انا هنا بقى حطيت زبده ونزلت بقى الرز. اهم حاجه بجد الرز البسمتي لازم تشوفوا هو بيحتاج نقع ولا لا وكده. اول ما بتدي ميه تغلي هغطي عليه. استنى هقول لكم معلومه، كل رز بسمتي يا جدعان بياخد كوبايتين ميه. اوكي ده طبعا معلومات لسنه اولى جواز، مالكمش تدعوا انتوا يا بتوع الخبره انتوا الكلام ده. نرجع للموضوع. هنا بقى كان خلاص المغرب اذن. هصب بقى تمر هندي. احمد بيشرب تمر هندي وانا حليب. والله يا جدعان بقنعه يكون صحي زي كده ويشرب حليب، بس هو استغفر الله العظيم يا رب، مواد حافظه تمر هندي ده، مواد حافظه معروفه يعني. احمد لما يسمع الفيديو. المهم بقى احط تمرات. ايه تمرات دي، هحط يعني تمر اوكي. هنا بقى خلاص كده. بصوا انا من عاداتي بحب الاول اشرب الحليب كده والتمر واقعد سيكه كده، بعد كده اكل، ما بحبش اكل مره واحده. بس برضه ما بقدرش اصلي ابدا المغرب اول ما يأذن، لا بحب اصلي المغرب بعد ما اكل يعني. عايزه اقول لكم الاكله حلوه حلاوه السنين يا جدعان، اعملوها سهله جدا، سهله قوي. هنا بقى كان بعد الفطار. بصوا هقول لكم انتوا مش غراب عني دلوقتي، حلوه غراب دي. المهم انا ايه بقى، قلت ايه بقى، انا هبقى ست بيت شاطره جدا وهنجز وهعمل. وحياه ربنا بطه بلدي، المغرب يأذن من هنا اكل من هنا، ما اعرفش اصلي من هنا، اتفرج على مسلسل، ما اعرفش فجاه بلاقيني الساعه 2 بالليل. بس النهارده بصراحه بقى يا جدعان والله يعني مش عارفه ليه كنت مقريفه كده، وعارفين اللي هو انا زهقت، اللي هو انا كل يوم بنضف حاجه بس انا زهقانه.
فقلت بقى انا مش هعمل سحور، انا لو عملت سحور بس هطلع بقى بيض وفول واقعد اوسخ مواعين بقى تاني بقى وكده. وامسح، كنت غسلت كل المواعين، حتى شايفين مكركبه هي حواليا. فطلبت يا جدعان النهارده بقى سحور من بره، انبسطت قوي، جبت سندوتشات كده واللي هو يا الله حلو كده. لو يوم تدلعوا كده اللي هو مش هنعمل سحور النهارده. بصوا انا دايما بحاول اصور لكم، دايما كل ما انا بحاول افضي الزيت عشان دايما اقول لكم ان انتوا اياكم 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 ترموا ابدا الزيت في الحنفي في الحوض والمواسير والحاجات دي، خطر جدا. انا هنا بجمعها بحطها في الازايز دي. بصوا دي بقى المواعين اللي كنت غسلتها، فعشان كده قلت بقى انا النهارده بقى حقيقه مش هعمل سحور، وشكرا قوي على كده، كفايه قوي طول شهر رمضان يعني. النهارده طلبنا سحور من بره بس. هنا بص بقى لميت المواعين وما كانش يعني خلاص، لميت المواعين كلها وكان كلها نظيفه، والمواعين التانية حطها في الغسالة وخلاص على كده. بصوا بقى هنا بقى السلك ده، طبعا في اي حد في يعني في الطبيعي بنقعد بقى ننفض بقى ونعمل حوارات بقى كده مش اي لازمه، بس عشان ده مطبخ مثلا يبقى فيه اكل مش عايزه اوسخ الدنيا كلها وكده، فبجيب بس فوطه مبلوله وامسح كده، هي بتمتص بقى كل التراب ده. عايزه اقول لكم ان انا اول ما مسحتها حسيت ان في هوا ساقع دخل، تقريبا كان التراب مغطي على الهوا. بصوا الفوطه دي كان لونها لبني، كان انتهت خلاص. انا بقى هلمع الشباك كده، وحقيقة في هوا دخل يا جدعان. مش عارفة ليه دايما بتسيبوا نفسكم المواقف المحرجة زي كده، يبقوا سلك بتاعكم كده مش نضيف وبتحطوا نفسكم يا جدعان في مواقف بايخة جدا. هنا اخدت بالكم ان بدأت الشمس تطلع صح؟ انا اصلا كنت بادئه مثلا على الساعة 5 حاجة كده، يعني لو بعد الفجر بسيكة كده ساعة. كنت عايزه اقول لكم ايه بقى، ثانيه واحده. بصوا انتوا بقى ايه بقى، ركزوا انتوا بقى مع الفيديو بقى وسيبوني انا ارغي معاكم في الموضوع. كان في بنوته كده زي القمر، استنوا نسيت اقول لكم، شكرا بجد ليكم. هقول لكم على حاجه بصراحه، يعني انا بقيت حتى بحبكم حب مختلف. ليه بقى؟ اسالوني ليه، هقول لكم ليه. عشان انا حسيت ان انتوا بتتمنوا لي فعلا الخير زي ما انا بتمناه لنفسي، وزي ما اهلي مثلا ممكن يتمنوه ليا، وان انتوا فعلا فرحانين. يعني مثلا في ناس منكم بيقولوا لي علا احنا كنا معاكي ما كنا في 1000، ويا علا انت خلاص قربتي توصلي يا علا على 6 على 7، ايه ده يا علا خلاص فاضل لك شويه توصلي 10000. احنا فرحانين ويا رب دايما نشوفك بتكبري معانا. عارفين كلامكم، شفتوا بكتب لكم ايه؟ شكرا ليكم حقيقيا، سبحان الله. فعلا كلامكم بيخليني اللي هو انا بجد، انا لو ما كنتش باخد بالي مثلا من حاجات بعملها ناخد بالي، واحاول اقدم لكم على قد ما اقدر كل حاجه تفيدكم، عشان فعلا تستاهلوا كل حاجه حلوه. فيا رب يا رب بجد اكون دايما عند حسن ظنكم، وحقيقه شكرا. نرجع بقى لموضوع الحلقه النهارده، هقول لكم. كان في بنوته بقى على فيديو غساله الاطباق وكده بتقولي ما دام الحاجات دي بقى كلها مش تخش غساله الاطباق بقى وكده، فاحنا ليه هنجيبها؟ هقول لك يا ست الكل، احنا قلنا ايه مش بيخش غساله الاطباق؟ بيقولنا الحاجات المذهبه اللي هي مثلا عليها رسومات اللي هي حاجات النحاسيه الذهبيه، اللي هو قطق بالسنين عليها حاجات ذهبيه دي. الملامين اللي هو عامل زي البلاستيك ده بيدخل عادي جدا غسالة الاطباق. الخشب كده كده اصلا احنا في بيوتنا يعني معظمنا ما عندوش منتجات خشبيه للاكل، مثلا ما عندناش اطباق خشب، ما عندناش دايما الخشب عندنا في المعالق، مش كحاجه اساسيه عندنا. فانت كده كده مش هتحتاجي تحطي خشب في الغساله. ايه تاني ما بيخشش غساله الاطباق؟ قلنا اي مجات وحاجات عليها رسومات. الصيني اللي عليه رسومات بيخش، بس مثلا المجات زي انا وريتها لكم دي عليها كتاب، عليها اي حاجه من الحاجات دي ما بتخشش، ودي برضو اصلا هتلاقوها عندنا بكميات قليله، فاهمين؟ لكن في الاغلب كل حاجه بتخش لغساله الاطباق. يعني حتى الحلال اوكي، في منكم كتير قال ان هو الحاجات التيفال والمدري ايه ما بتخشش. هو بصراحه الراجل بتاع الغساله قال لا بتخش عادي، وحتى في الكتالوج مش مكتوب ان هي ما بتخشش. بس انا يعني قلت امن، يعني ان ما خلاص لو في عندي قدره يعني وعندي مزاج قشطه هغسلها انا، ما عنديش هحطها في الغساله يا جدعان، وقدر الله ما شاء فعل، وهي ونصيبها بقى، هي ورزقها. بس حتى انا كنت قلت في الفيديو اللي الستانلس ما بيخشش غسالة الاطباق، في منكم كتير قوي قالوا لي لا الستانلس بيدخل. انا قلت كده بنيابه ان الراجل قال لي كده بس. فهي ممكن تختلف من غسالة لغسالة، او مش عارفه بصراحه، هو كان قايل لي كده. بس حتى انتوا قلتوا هو ان الستانلس بيدخل، صدقوا فعلا بيدخل. انا قبل كده دخلت مصفة المكرونه والحاجات دي بدخلها الغساله عادي، صح بيدخل. مش عارفه، انا بقول معلومات غلط يا جدعان. المهم فكل حاجه بتدخل، فبالعكس غسالة الاطباق بجد هتشيل عنك حاجات كتيره قوي، والحاجات اللي ما بتخشش هي اصلا عندنا بكميات قليله. اوكي قشطه. نيجي هنا بقى للمطبخ. يا الله على المطبخ، الحمد لله يا جدعان بقى مطبخي نضيف حاليا. هنا بقى الدرج الفوط ده يعني خلاص بقى منظم وكده. وبصوا فكره المنظم الفوط دي، كان في بنوته اصلا منكم حقيقه شكرا ليكي يا اكله، حط المنظم ده هيساعد معاكي جدا في الدرج. بصراحه ما كنتش مقتنعه يعني، بس لما حطيته فعلا فرق لي جدا جدا في الدرج. هنا بقى درج البصل والبطاطس والحاجات دي نضفته، كان في بقى الطينه مطرح البصل والحاجات دي
طينه مطرح البطاطس وتراب مطرح البصل. بس نضفته بقى وبقى زي الفل. نيجي بقى لاكتر حاجه حقيقه انا مش عارفه هي حلوه ولا لا، مش عارفه هل انا يعني اصلح في ذلك ام لا. هقول لكم ايه بقى. طبعا في منكم كتير قوي بعت لي اصلا بقى، يعني بصوا انتوا حتى بطلتوا تقولوا لي افكار، لا انتوا بقيتوا تبعتوا لي على انستجرام صور للرف اللي فوق الميكرويف، تقولوا لي يا علا ايه رايك نعمل ده، وانا يعني ايه رايك يا علا تعملي ده اللي هو انتوا مهتمين بيا للدرجه دي. يعني حقيقه في بنوته بعتت لي صورتين هي اصلا بعتت لي الفكره دي، نحط التوابل فوق كده. فحقيقه شكرا لاهتمامكم، وشكرا ان انتوا بتكلموني وتخشوا تكتبوا لي، يعني حقيقه شكرا شكرا جدا. اعوذ بالله. بصوا الحركه دي قعدت اعطس فيها انا حقيقه، لو ما كنتش بعمل لكم فويس اوفر وسمعت الفيديو ده، انا طول الفيديو قاعده بعطس، بس قاعده بعطس وبكح. الشطه كانت حاميه جدا، يعني مش عارفه ازاي خلتني اقعد اعطس العطسان ده كله. عطس جمع عطسان معروفه، مش محتاجه يعني. هنا بقى بص بقى، فضيت كل رف التوابل. انا كنت عارفين انتوا خلاص الرفه بتاع التوابل، فضيتها كلها ومسحت علبه علبه وكل حاجه، على امل بقى ان انا احطها بشكل لطيفا الى حد ما فوق الرف بتاع الميكرويف. ما اعرفش الخطه دي هتنجح ولا لا، هتبقى عمليه اصلا ولا لا، ولا هيبقى شكلها عامل ازاي، صح مش عارفه. بصوا ده دايما الرف بيكون ده منظره عندي مهما عملته. بصوا اوكي انا اكيد بروقه كل مره وبستفه وكده، بس سيكه كده انزل واطلع خلاص بيتبهدل. الموضوع خلصان بشياكه جدا معاه. واللي بيقول لي اقفله كده، يا جدعان الراجل بتاع المطبخ عارفين ما حد يعمل لكم حاجه في بيتكم كده يرميها لكم ويمشي، انا الراجل عمل معايا كده. يعني انتوا نحمد ربنا بس ان هو جاب لي المطبخ. المهم بدات ارص كده. بصوا انا هسكت كده عشان تتاملوا هو حلو ولا لا. اوكي انا ساكته اهو، يلا تاملوا. حلو لطيف. قعدت اغير والله فيه قد كده. ركزوا ركزوا. بصوا هو اصلا يعني عادي الطاوله يتحط بره كده عادي، وانا بصراحه ما بحبش الدوشه فمش عارفه. يلا فكروا كده ايه رايكم. حاسه ممكن يبقى لطيف ان هو مثلا تبقى الكتابر كلها قدام عينيا كده، موضوع سهل وبتاع، ولا ايه بقى؟ شفتوه؟ المهم يعني قولوا لي رايكم بقى. هنا بقى بدات انضف بقى الدولاب. بصوا انا الحمد لله ما شاء الله الله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله، المطبخ من عندي نضيف يا جدعان. انا قلت لكم فاكرين من فيديو تنظيفات المطبخ بتاعت رمضان دي، انا قلت مش هحط ابدا نفسي في الموقف ده تاني، فبقيت عطولك اول باول انضف المطبخ من جوه. هنا بقى بصوا اللي هي المجرى دي بقى نضفتها. بصراحه ده من عيوبها ان ما يقع عصير يقع اي حاجه بتشيل كل حاجه جواها، بس صراحه برضه بتنضف بسهوله جدا وعمليه. في بينكم سالني هي حاميه ولا لا، بتعور مثلا معرفش مدري بتعمل ايه. لا هي حلوه جدا ما بتعملش اي حاجه، بس انا فعلا شفت فيديوهات ناس عندها اللي هي المجرى ده اللي هو بدل الاكره يعني. بيقولوا هما اللي هو الطرف بتاعه جارح جدا وبيعور وما ادري ايه وبتاع. فعموما يعني انتوا لو هتعملوه خلي بالكم يعني، وقولوا للراجل ان هو ما يكونش حامي قوي، وان هو يعني ما دام حد قال لكم على عيب تتجنبوه وانتوا بتعملوه. بس لكن بتاعتي اصلا ما شاء الله ناعمه يعني مفيش فيها اي حاجه، وبتنضف بسرعه، وكمان يعني انا شايفاها شكلها حلو انا حباها. بصوا هنا بقى علا الحيرانه. اهلا بعلا الحيرانه. بصوا قلت بقى بتاعت المعالق وما ادري احط ايه وبتاع. المهم يا جدعان يعني المقطع ده اتحذف يعني، بس انا رجعتها زي ما كانت عادي جدا. هنا برضو غيرت بقى الحاجات اللي في الزاويه دي. حسيت بصراحه الكسترات الخشب دي بتتبهدل، وانا اصلا بحبها جدا وبستخدمها على طول، فانت عملت بقى الحاجات دي. شايفين البوتاجاز بيلمع صح؟ ما شاء الله لا حول ولا قوه الا بالله على علا وجمال علا. خلصانه بالشيكه. هنا بقى خلاص بغسل اخر رخامه اهي، وبعد كده بقى هكنس المطبخ. كنسته بالمكنسه ومسحت حته السيراميك دي، واللي هو يا الله يا الله. عارفين بجد الواحد لو ما كانش في رمضان استغفر الله العظيم يا رب يعني كان عمل كوبايه نسكافيه وقعد يشربها في المطبخ والله العظيم من جماله ما شاء الله. يا جماعه خلصوا انجزوا بقى عشان خاطر الفيديوهات اللي جايه بقى هتكون بقى دلع وروتينات بقى وحاجات قمر كده. ماشي اللي مخلصش حاجه انجزوا. واللي بيقول بقى لا احنا بنعمل قبل العيد بيومين، هتيجي يا حبيبه قلبي يوم الوقفه كده تقولي يا رجلي يا ظهري، وهتروح عليكي نومه ومش هتصلي صلاه العيد، وبصي هتبقى نكد بقى. واصلا العيد ده عباره عن صلاه عيد. قولوا لي هتعملوا ايه في العيد؟ هتخرجوا؟ هتروحوا لمين؟ هتعملوا ايه؟ طبعا انا هروح لماما وانتي يعني، بس يعني مش عارفين بقى لسه امتى بقى وكده، فانتوا يعني قولي لي خروجات بقى غير الخروجات العائليه. قشطه. الفيديوهات الجايه هتكون نظافه. عارفين لو الفيديو الجاي نزل وانتوا لسه مخلصتوش هتزعلوا مني على فكره. قشطه خلصانه. هنا بقى حاسه بلطجيه قوي. هنا بصوا خلي بالكم بس بالاكباس دي لمعوها كده وبس. والله التطبيقه دي خلتني اكتشف ان مطبخي بينور الصبح. بصوا ما شاء الله. تاملوا
كونوا مثل علا. ما شاء الله تبارك الله، بجد فرحانه جدا، المطبخ بقى نضيف. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله، هذا من فضل ربي. انا تعبت حقيقه، انا تعبت والله. انا هدخل انام، اوكي؟ اشوفكم ان شاء الله بقى لما اصحى ان شاء الله يعني، اذا صحيت يعني وكده، عشان مش عارفه اصحى امتى بصراحه. واصلا المفروض ان احنا النهارده معزومين على الفطار، فانا مش عارفه ازاي هصحى اصلا. ف ادعوا لي اصحى، ويا رب يكون الفيديو عجبكم. واخدين بالكم من النظافه؟ لا استنى، هصور لكم في كل حته. نظافه نظافه نظافه، علا نظيفه، كونوا مثل علا، تمام؟ هدخل انام حاليا، وان شاء الله اشوفكم فيديو جديد وانا فايقه كده ولزوزه، ويا رب نقدر نحتفل بالعيد مع بعض واحنا مبسوطين وصحتنا لسه كويسه. عايزه اقول لكم بس ما تجوش على نفسكم ابدا، وقسموا كل الشغل، ما تعملوش مره واحده. انا اوكي، انا مهلكه كده بس عشان انا مش بنام كويس، يعني انا على طول سهرانه وعلى طول ما بنامش ولخبطه نوم، فيمكن ده تعب نوم اكتر صح عن هو تعب تنظيف. فانتوا قسموا شغلكم، ما تعملوش كل حاجه مره واحده. اهم حاجه فعليا هي صحتكم، دي اهم حاجه، وبس كده. دمتم سالمين ودمتم بألف خير يا أحلى ناس في الدنيا. وإذا أنتم مشتركتوش في القناة حسوا بالذنب واشتركوا لوحدكم. يلا باي باي.